اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايب لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا Rocket League. اخيرا نزل سيارة جديدة نقدر نلعب فيها، سيارة اسطورية جدا الحقيقة. نجي هنا عند ال item shop، مثل ما تشوفون هذه السيارة ال Ford Bronco Raptor، والله العظيم شكله بيكون اثقل شيء في الحياة. قبل ما نشتري واي شيء، كود VSL في Rocket League Exchange اذا تبغى تشتري credit، اذا تبغى تشتري من ال item shop كود VSL. يعني اذا ما دعمتني هنا دعمني هنا، الله يسعدك، وبس كود VSL. خلونا نشتري السيارة، بسم الله وعلى بركة الله يا رب. تاكد الكود موجود، okay، تاكد ال like والاشتراك موجود، خلاص. فورد حتى تعديلات وهذه الاشياء عليه والله العظيم فخم، وهذا جامد والله جامد. احس الاصفر بيكون افضل عليه، ولا خلونا ندمج الاصفر مع البرتقالي كذا في النص. يا سلام، باقي ال cover حقه، هذا ال cover حقه شو كيف، يا ساتر، احس تمزيع فيه بيكون جامد زي نيسان GTR، زي يا ساتر والله هنا اللف ثقيل في ذا الحساب. نسيت اضبط اعدادات يا شباب، والله اللف ثقيل، الله يعين. عاد اللعبة سيء يعني، لكن ان شاء الله ما يكون سيء مرة يعني مع اللف الخايس هذا، لكن ان شاء الله ان شاء الله. اي انشب يا حبيبي انشب يا عيني خوي، حلو يا خوي. يا ساتر يا البنش كان ذا حلو. يا ساتر يا ساتر يا خوي، يا ساتر ايش فيه يا خوي؟ شوف كيف يخش معي خوينا، ما ادري ايش يسوي بالضبط. واتساب okay okay، تكفى يا خوي. ايه nice shot، what save what save what save، على طول تأقلم الرجال، what save معه. What save، ما قلنا شيء ما قلنا شيء، انتوا قايلين بنفسكم. تكفى يا خوي تكفى. Okay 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 خوي صار حلوة حلوة. لا nice يقطع ام القلب المحترمة يا شباب، يا ساتر تبغى اجيب هدف هنا. Nice والله nice، سكتوا خلاص خلاص، ابغى اسجل هدف يا رب. ما سجل، ابغى يشوت هو ويسجل. يا ساتر والله لو خلاه يبوس بس، يلا ما عليه. زاوية قهر. لا يا خوي تكفى، لا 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 ما يسجلون هذا، ما يسجلون. Calculated. Okay يا خوي، what save what save what save، بسرعة بسرعة بسرعة. ايه كفو كفو what save، ما عليه ما عليه خوي ما عليه. تكفى تكفى، لا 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 يا خوي لا، والله صدمت، سويت كل شيء تكفى. Great pass what save. يا الله what save what save. معليش على التكسكه بس عاد نقلدهم يعني، والله العظيم ما ودي تكسك ولا شيء. وديني على ال game الثاني، بسم الله. Okay مأفك هذا، nice shot. لا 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 يا ساتر يا الجرة يا ساتر، مين مقصود؟ لا احد يشغلني. تكفى يا خوي، لا تكفى تكفى، هدفك بعيدة. Close close one. ايه يا ابوي ايه nice، الحمد لله الحمد لله انها جت. يا ساتر والله سيارة كبيرة يا شباب، كنا ال F 150 الفورد. تكفى روح، ايوه روح. Nice shot. صار يا شباب؟ ايش صار هنا؟ في واحد كان ورا، وين راح؟ Okay كلهم خشوا في نفس الوقت. الله ما معي boost. اي اي ايش ذا؟ يا ساتر ينسحبون، ما تضيعها يا شباب. يا شباب بالهداوه بالهداوه. يا ساتر هذا كيف جاب بسرعة عندي ما ادري. امشي امشي يا ساتر. GG well played، MVP الحمد لله، امور طيبه. نبغى هدف حلو، والله نبغى هدف حلو، للحين ما جاء هدف زي الناس. في هذاك اللي فيكت لواحد بالغلط يعني يسار. بت يا اخوي، ايش ذا؟ يوه يا ساتر، والله لعيب يا شباب ذا السيارة صراحه. روح يا خوي، الله هدفك. الله شكله مو بهدف. يا خوينا ما خشيت ولا خليت لي boost. يلا روح. okay انا ما ادري كيف فجرني وانا بعيد عنه، بس okay. Nice shot، nice shot. والله العظيم انه قاعد اشوف شيء بعيد يا اخي، قاعد اشوف انه بعيد، ما ادري كيف طقني. Okay هدف. Nice shot. طيب شكل جابها. والله يا ابو الشيس الف يا ساتر. عطي كورة يمين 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 يمين. روح. يا الله يا الله يا الله يا ساتر، الحمد لله. تكفى. وينه مو موجود. اقسم بالله يا انه بثر، ابثر منه ما قد شفت يا شباب. ايش فيه؟ خلص من ذا يجينا ذا يا ساتر. خير يا الله، يعطيهم كور يا شباب، والله يعطيهم كور. I got it، I got it. تكفى تكفى. ساتر والله يا ساتر. الكورة تتمطط عندي ليه؟ شوفوا ال ping. انا ما ادري ايش دخلني Europe اصلا، ما اذكر اني حاط Europe. شوف شوف اي كورة يخش عليها، اي كورة. وش ذا؟ لعب مريض قسم بالله. ايه nice shot. راح فوق والله يداري. Nice عيني يا عيني، طوره يا شيخ. Nice الحمد لله الحمد لله. والله يا ال ping لعب فيني لعب، كورة تمطط، الكورة بعيدة ما اشوفها، ما ادري اشياء غريبة قاعد تصير. خوي كمل تكفى، كمل كمل. لا تكفى، لا لا لا، هذه هدف. الحمد لله. يا ساتر يا الطقة. صار. ايوه والله close، close one. والله بعيد، اقسم بالله بعيد يا عيال. ايش ذا؟ والله العظيم شيء يغبن. كيف يبلك اي شيء ذا؟ كيف؟ امشي. يبغى يصدم خوينا ويبغى يسوي مليون شيء، ايش فيه؟ قولك يا ساتر. هي من اول ابغى ذا الشيء، من اول هذا هدف. افا. يا ساتر. القم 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 يا شيخ. GG well played الحمد لله. نجرب نزوده. اي والله هذا وانا قاعد العب في هذا اللي فوق. ما يجربك يا خوي. والله انكفني، والله انكفني يا عيال، انغبنت اقسم بالله. مش ما ادري ايش اسوي هنا، قلت لازم انط، لازم اسوي شيء عشان يبين اني صديت يعني. ان شاء الله هدف. ايه ايش في ذا؟ What save يا عمي، ذا يصدم ايش فيه؟ شاورما لك. اشوى انه ما شطف، لو شطف GG. Okay انشب انشب. امشي. نفس الحركة، نفس الحركة يا شباب، ايش فيه؟ نفس الحركة اللي قبل، نفسها. شوف شوف اللمسة الأخيرة. اوب. لا خلاص بس هذه نهاية المقطع، سلام.